السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو اليوم هو رسالة إلى المهدي. يعني اعتبروه إنه حلم، اعتبروه إن واحد يعني قصدني بحلم أفسره له وبعت لي صور، فهنحاول نبعت له الرسالة الموجهة إليه. اللي احنا شايفينه ده سيدنا جبريل، وده المهدي فوق أجنحة سيدنا إبريل. هنا موجه لمين؟ هياخدوا سيدنا جبريل إلى جبل الطور. ادي قمة جبل الطور، وهنا المهدي خلاص كده هيتلقى أول تعاليمه في الدين. يعني كده خلاص ابتدى الإصلاح يعني إن معناها إن هيتلقى التعاليم خلاص اللي هينزل بيها أو هيمشي عليها. هيكون معاه مين بقى؟ يعني ربنا سبحانه وتعالى خلاص بقى هيديله التعليم وهيبعت له بقى الرسل اللي هي هتساعده. يعني هو معاه القرآن الكريم طبعا، ومعاه قرآن كمان سيدنا آدم اللي هي لوحة النقش، وسيدنا إدريس هنا في اللوحة دي سيدنا إدريس، وهنا سيدنا سليمان، وجميع كل دول جميع الأنبياء، كل نبي بالأمة بتاعته. وهنا سيدنا داوود، وجميع الأنبياء مدين إيديهم للإمام القادم إن شاء الله. سيدنا إدريس هيديله هنا ملف العلم اللدني، العلم اللدني اللي هيمشي عليه. يعني كل الأمور كلها مهيئة إليه، الرسل بتساعده، العلم اللدني معاه، وديت إن شاء الله كده أول يعني تعليمه، يعني خلاص كده الظهور إن شاء الله قريب. هيبقى مع هيبقى برضو معاه، يعني زي ما قلنا سيدنا جبريل، وعلى جناحة سيدنا جبريل هيبقى معاه برضو سيدنا ميكائيل. سيدنا ميكائيل برضو جايب له رسالة، اللي هي رسالة توزيع الأرزاق، برضو هيسلمها له. وادي الدائرة الكونية اللي هينزل منها مين؟ هينزل منها الملائكة علشان يدي الرسالة للمهدي المنتظر. نطلع الكلام ده بقى من على اللوحة. اه حاولوا بقى تدققوا معايا هنا كده، انا كبرتها لكم شوية اهيت. هنا احنا طبعا فاكرين الرسول عليه الصلاة والسلام، الرسول لما قال سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله، أسرية. الإسراء المرة دي بقى للإمام. الإمام هيسرى بيه منين بقى؟ مش من الكعبة اللي هي البيت الحرام، لا، من بيت المقدس. اه عندنا القبة اهي، البيت المقدس اهو مايل يعني ان هو تحت، جايبينه من تحت، ده بيت المقدس. هنا الدبة او او ممكن يكون اللي هيجي عليها اللي هو البراق او سيدنا جبريل، الله اعلم. هيروحوا فين؟ قمة جبل الطور. شايفين هنا وجه زي وجه الطور، يعني مش معناها ان هو طور، لا، ان هو جبل الطور هيوصل لنا للقمة، لانه في جبل موسى وجبل الطور في الحتة دي كلها. ادي جبل الطور، يبقى هنا ادي بيت المقدس، هيسرى بالامام الى قمة جبل الطور ليتلقى اول رسالة من الاله، الاصلاح من الاله. وادي وجه المهدي، ادي شعره، ادي عينيه، ادي مناخيره وشنبه، وادي ايه يعني كل ده وجهه. نشرحها تاني. ادي بيت المقدس اهو، المربع ده كده بيت المقدس.
وهنا الدبة او الملاك اللي هيسرى بيه من البيت المقدس لقمة جبل الطور. هنا اهو الطور اهو، وده جبل الطور. هيكون مرافق ليه احد الملائكة اللي هو سيدنا ميكائيل. سيدنا ميكائيل اللي هيسلمه الرسالة بتاعة توزيع الأنصبة أو العدل بالنسبة للحكم بتاعه. وهيكون هناك بقى برضو هيسلم كتاب سيدنا داود، سيدنا العلم اللدني بتاع سيدنا إدريس. وكل الملائكة إن شاء الله مداله يد المساعدة. وهنا أدي وجهه أهو، وجه المهدي أهو، أدي عينيه وأدي ودانه وأدي بقه، كل وجهه باين خالص أهو. ده بالنسبة لحلم المهدي أو الرسالة. الرسالة دي أكيد إن شاء الله خلاص الأمر خلاص ابتدى. هنشوف كمان هنا بعض الصور. يعني كده احنا وصلنا الرسالة لسيدنا المهدي. هنشوف هنا سيدنا موسى، وجه سيدنا موسى، ادي وجه سيدنا موسى. وهنا وجه سيدنا يوسف، هنا وجه سيدنا يوسف كده بالطول اهو، ادي عينيه وادي خدوده زي الوردة اهي، وادي شعره الناعم اللي نازل على وشه كده، وادي دقنه. عندنا وجه سيدنا ابراهيم، ادي وجه سيدنا ابراهيم اهو، ادي عندنا عينيه وادي بقه وادي وشه، ده وجه سيدنا ابراهيم. الفيديو ده انا عملته سريع علشان اللي هي رسالة المهدي. يعني كان كل الهدف من الفيديو المرة دي الرسالة توصل للإمام المهدي. هنخش بقى في البحر المسجور. ايه هو البحر المسجور؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور، والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور، إن عذاب ربك لواقع. الطور، الطور ده اللي مش جبل الطور، لا، الطور اللي ربنا خلقه طور. طور يعني نظام، مش طور يعني السور بتاع اللي هو البهائم، لا، طور يعني نظام، تطور او نظام. الطور يعني حاجة نظام ربنا خلقه علشان يحط فيه جميع البيانات. يعني كل البيانات موجودة في هذا الطور. البيانات بتنزل اولا من عند ربنا سبحانه وتعالى وتوزع في هذا الطور. وكتاب المسطور ممكن يكون القرآن الكريم او كتاب مسطور في قلب هذا الطور. في رق منشور والبيت المعمور. البيت المعمور اللي هو في في السماء او فوق في اللي هو بيت الملائكة، او ممكن البيت المعمور كمان بتاعنا احنا، لان البيت الكعبة اللي هي بتاعتنا فوقيها بالظبط البيت المعمور اللي هو بتاع الملائكة، اللي هي كعبة الملائكة. والسقف المرفوع اللي هي السماء. والبحر المسجور. البحر المسجور بقى ده انا دورت على المعاني، مفيش حاجة ابدا دخلت. هم قال لك المسجور يعني مملوء. انا اعرف دي مسجور يعني مثلا ايه، يعني متداري مش باين. هو مملوء بس مش باين. ان عذاب ربك لواقع. وانا في اعتقادي ان هذا البحر المسجور تحت الكعبة. ازاي؟ هنشوف هنا كده. الاول احنا هنشوف الطور. الطور الاول احنا قلنا الطور ايه؟ مش جبل الطور، ولكن الطور اللي هو ربنا ذكره في القرآن في سورة البقرة آية 63، بتقول وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما أتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. طبعا الطور ده مش معقولة ربنا هيرفع فوقنا جبل،
لا، الطور ده اللي هو مخلوق اللي انا هوريه لكم دهوت، ان ربنا سبحانه وتعالى بينزل جميع البيانات من عند ربنا سبحانه وتعالى. هنا موجود الملائكة، وهنا ربنا فوق فوق خالص بقى بينزل الأوامر من عنده. كل أمر اللي مخلوق معين بتنزل، كل ملاك بياخد الأمر اللي جاي من عند ربنا سبحانه وتعالى وينزل بيه إلى الكون علشان يوصله للمخلوق اللي هو رايح له. إن كان مخلوق بني آدم، مخلوق الكواكب، مخلوق الأرض، مخلوق، كل ملاك بيروح بالأمر الإيه المختص بيه، بينزل على هذا الطور، ومن الطور بتأخذه الملائكة توزعه. الطور كمان موجود فيه الأراضين السبعة، في الأتموسفير اللي هو الغلاف الجوي، في السبع سماوات. الأراضين قطع متجاورات، مش طبقات زي ما بيقولوا تحت بعضيها، لا، قمة قطع متجاورات. كمان فيه الجنة والنار. ادي صف الملائكة، ادي صف المقربين، ادي هنا المؤمنين اللي هم اصحاب اليمين، طبعا اصحاب الشمال تحت في النار. ده بالنسبة للطور. طبعا احنا ذكرنا قبل كده هنا نفخة الروح، شايفين صف الابيض اللي طالع ده اللي هي صف الارواح، اللي هو نفخة الروح، بيطلع من هنا الروح. هنا بالنفخة اللي هي الصفير، اللي هي يوم القيامة. ربنا سبحانه وتعالى بقى يبعت سيدنا إسرافيل علشان نفخة الساعة. فهو ده الطور اللي مذكور في الآيات. نشوف بقى البحر المسجور. هنا الكعبة، الكعبة اهي، وادي البحر المسجور تحت الكعبة. طب عرفت ان الكعبة ازاي، قصدي بحر ازاي؟ في سمكة اهي كبيرة اهي، شايفين ادي راسها، ادي جناحها والحاجات اللي ايه ورشة، قصدي يعني دلة وزعنفتها، وادي سمكة كبيرة تانية. يعني ادي سمكة وادي سمكة. طبعا في سمكة الا اذا كان في بحر، ادي البحر. البحر هنا طبعا احنا عند الكعبة مش شايفين بحر، بقى هو تحت الكعبة بقى، وموصل لمين؟ لتحت البحر الكبير بقى، اللي هو البحور الكبيرة. نوصل بقى كده. هنشوف بقى صورة تانية. كنا قبل كده اتكلمنا هنا عن ايه؟ عن ضرب سد يأجوج ومأجوج. هنا صورة بوتن فوق اهي، هنا دي صورة بوتن. طبعا احنا كده نوصل لمين؟ لنهاية الفيديو، وإلى اللقاء في فيديو سابق يعني آتي. نشرح لكم فيه. في حتة كمان هنا، دقن الشخص ده اللي هو في اللي هو الصورة دي على هيئة حرف ايه، دقن الايه المهدي. وكانت كلمة المهدي هنا بس انا مش شايفاها المرة دي، يعني في مرة تانية هبقى اشوفها لكم واشرحها لكم. اللي هي مكتوب مهدي، مهدي هنا فين؟ ندور عليها على الله، الاقيها فين؟ لا مش هنا. الحتة دي كان مكتوب فيها مهدي، بس انا النهاردة انا مش شايفاها النهاردة، فخليها للمرة التانية، مهدي او مصري حاجة زي كده. ونوصل لنهاية الفيديو بدعاء النور. بسم الله النور، بسم الله نور النور، بسم الله نور على نور، بسم الله الذي هو مدبر الأمور، بسم الله الذي خلق النور من النور، الحمد لله الذي خلق النور من النور وأنزل النور على الطور، في كتاب مسطور، في رق منشور، بقدر مقدور، على نبي محبور. محبور هنا زي الحبر اللي هو ايه، الشيخ
اللي هو الراهب يعني. على نبي محبور. الحمد لله الذي هو بالعز مذكور، والفخر مشهور، وعلى السراء والضراء مشكور. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وهو على كل شيء قدير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.